السلام عليكم شباب. تابع معاكم شباب موضوع الاف 150 الفورد 4.6 انجن موديل 98. مشكلة المسفايرنج مع اللود مع الدوسة، واللي ما قدر كمبيوتر الماكينة يكشفها، واضطريت اني استخدم الاوسيلوسكوب مثل ما شفتوا بالفيديو السابق على اساس اني اكبتشر اشارات السبارك او الشرارة حق كل السلندرات، ونحلل كل واحدة الحال ونشوف اي سلندر اللي فيه المشكلة. طيب اللي قاعد تشوفونه قدامكم الان الاشارة الصفراء هذه اللي تحدد لنا سلندر رقم 1، والاشارة الزرقاء هي الشرارة حق كل سلندر. طيب يعني اذا كان هذا سلندر رقم 1 بناء على الفايرنج اوردر تبع هالماكينة اللي هو 1 3 7 2 6 5 4 8، فإذا كان هذا رقم 1 فاللي بعده راح يكون 7، اللي بعده اللي بعده 3، اللي بعده 7 2 6 5 4 8. طيب من الإشارة هذه رقم 1 إلى الإشارة الثانية رقم 1 اللي قبلها، هذه دورة كاملة. يعني شنو دورة كاملة؟ يعني أن السلندرات الثمانية تمموا الأربع أشواط. طيب نكبر إشارة السلندر رقم 1 ونقارنها مع الباقي، وهذه أسهل وأسرع طريقة عشان ما أدخل في تفاصيل، على أساس نعرف أي هي اللي شاذة. القراءة الشاذة هي اللي راح تكون السلندر اللي فيه المشكلة اللي مسبب المسفايرنج. فخلنا ناخذ سلندر رقم 1 ونكبر الإشارة. هذه سلندر رقم 1. طيب نسيفها باك جراوند عشان نقارنها مع البقية المتبقية ونعرف الاختلاف فيما بينهم. نسيفها ونكمل. نجيب اللي بعدها اللي هي رقم 3. واضح جدا الفرق، والظاهر والله العالم ان سلندر رقم 3 هو المتسبب في المسفايرنج، لان الفرق كبير جدا مبين فيها مشاكل. طيب هذا رقم 7، هذا رقم 2، هذا 6، هذا 5، 4، و4 أيضا فيها مشاكل لكن أهون من مشكلة رقم 3. وهذا رقم 8. طيب نرجع مرة ثانية على رقم 3 على أساس أعطيكم تحليل سريع للمشكلة بدون الدخول في تفاصيل. الظاهر هني عندنا مثل ما تشوفون وقت الاحتراق أو مدة الاحتراق قصيرة. هذه مدة الاحتراق من هالنقطة إلى غاية النقطة هذه هي مدة الاحتراق. طيب فلو قارنا هذه مع اللي احنا حاطين قاعد نقارن فيها اللي هي تبع سلندر رقم 1، الفرق كبير جدا. هني هذه 1 ملي سكند حسب القراءة اللي هني موجودة الوقت مالها، ولكن هني يمكن حتى ما توصل نص ملي سكند، 500 مايكرو سكند. طيب هذا واضح جدا ان في مشكلة بالسلندر رقم 3. غير كل هذا المستوى الفولت لما انشئت الشرارة اللي هو وين، اللي هو هذا. لحظة نطلع الكروسر الخاص حق السالفة هذه. عند النقطة هذه بالشرارة السليمة، قصدي الويف فورم السليم اللي هو سلندر رقم 1، الفولت كان 1.6 كيلو فولت، يعني 1600 فولت. شوفوا هني عند النقطة هذه 10 كيلو فولت، يعني معناتها في مقاومة عالية على إنشاء الشرارة، وهذا سببها قد يكون
لين ميكستشر، قد يكون البلاك فيه مشكلة، قد تكون الوايرات فيها مشكلة. طيب، فإذا عندنا طول الاحتراق قصير بالنسبة للسلندر رقم 3، عندنا إنشاء الشرارة على فولتية عالية. طيب، اللي راح يصير الحين إنه راح إن شاء الله في الفيديو الثاني راح أفك البلاك تبع سلندر رقم 3 وأشيك على البلاك، وأيضا راح أشوف الوايرات وأشوف حالة البلاك، ومن خلال البلاك راح نعرف شنو الأسباب اللي أدت إلى أن الشرارة تكون بهالشكل هذا. طبعا لا تنسون يا جماعة أذكركم بسلندر رقم 4 كذلك نفس المشكلة اللي هو قبل الأخير. يعني هذا 1 من الدورة الثانية، هذا 8 وهذا 4. رقم 4 شوفوا الخط هذا، شوفوا قصير مقارنة بالخط للإشارة سلندر رقم 1، وأيضا مدة الاحتراق قصيرة، وهذا يدل على أن في مشكلة أيضا في سلندر رقم 4، لكن أهون من سلندر رقم 3. طيب، أعتقد أن إلى هالحد كافي بالنسبة حق الكابتشر هذا اللي سويناه للأوسيلوسكوب، وإن شاء الله بالفيديو الجاي راح نفك ونشوف فيزيكالي شنو المشكلة على القطع اللي هي البلاك والوايرات أو أي مشكلة ثانية. السلام عليكم شباب.